عليكم شباب بنات، شلونكم؟ ان شاء الله بخير ومرتاحين وبصحة وعافية. طبعا رجعت لكم بفيديو جديد وان شاء الله ينال اعجابكم. طبعا البقية اللي ما عندهم انترنت وما عندهم فلوس يجيبون انترنت او يعني باقات انترنت لمدة 24 ساعة او يومين او 3. طبعا جبت لكم تطبيق يعطيكم رصيد ومضمون 100%. ماشي، أول شي تنزل تطبيق آسياسيل، هو يعطيك راتب باليوم، لا مو راتب، كأنما يعني شلون ما تقول ينطيك هذا يعني رصيد بباقة انترنت. هنا تخلي يعني مالك الرقم، أنا طبعا شغطت عليه غوشته. فالمهم بعد ما خليت رقمك وتكمل المهمات اللي عندك، بس تخلي رقمك وها هي. الأول هنا عندك 8 خيارات أو 5 أو 6 هيك، 1 2 3 4 5 6 7 8، 8 خيارات. وأول شي عندك حسابي آسيا مول، هاي ما أعرفها، يلا شوت، قمة تزوير العجلة، احجز رقمك 40 14، أضف خط رقمك. كان عندك هواي شغال تخليهن. طبعا أول شي وين تدخل؟ قم بتدوير العجلة، ضغطنا عليها. طبعا أنا أول بارحة يعني أو أمس الصبح قعدت وفعلت العجلة وطلع لي 20 ميجا بايت. طبعا هسه راح نفرها، بسم الله، شو راح يطلع لنا؟ يا الله 20 ميجا بايت. راح تجينا رسالة هسه 23 ساعة، هسه 20 ميجا بايت انترنت. شوف مبروك لا تقليت. شوف البارحة السبت هاي، واليوم شنو الأيام؟ 2. هاي أول أمس، يعني أنا ما مستخدمه هواي. فالمهم ربحنا، مبروك لقد تغليت 20 ميجا بايت انترنت مجانا من تطبيق آسياسيل، صالح لمدة 24 ساعة. استمر في استخدام تطبيق آسياسيل للحصول على المزيد من العروض المميزة. والله العظيم ها جربوها وراح تجيكم رسالة. كمل نرجع على التطبيق، دخلنا على التطبيق آسياسيل وبعدين تدخل إضافات. طبعا عندك هذا انترنت، 3000 دينار، وانا يعني عندي انترنت يعني ما احتاج. شوفوا عندي انترنت اصلا، وشوفوا بباقة انترنت انا اصلا هم انطوني، يعني بعد علي من اشترك هم انطوني منهم. فهذا البرنامج مجرب والله العلي العظيم ها، وانصحكم يعني تجربونه ومجرب فيعجبكم. شوفوا الحمد لله. وشباب مع السلامة، وإن شاء الله وصلتكم الفكرة، وباي باي.